الدنيا كل حبسه هنا. لا، صحيح. الستاد حبس، centre soins حبس، polyclinique جزها حبس، الدنيا كل حبسه. هذا سيد الولي، هذا راهو كان il est pris en charge. هذا المشروع كان متوقف منذ مده طويله. شحال عنده واحد؟ عنده من تقريبا من بداية 2017. مرضت والله انا مرضت. يعني والله انا مرض يعني. يعني ومطالبات تاع المواطنين والسكن. نعم، كاين المستفيدين معروفين هنايا، وكانت ال projet هناك حبس. حبس على كانت هناك نزاع واش قضائي. درتوا الان اجراءات؟ بعد اللي فض النزاع القضائي درنا دفتر شروط، درنا مناقصه. للاسف الشديد خرجت ثلاث مرات غير مجديه، ولكن ذكرنا تداركنا الامر، عاودنا دفتر الشروط. هذه قلت عليها في الاجتماع الاخير. هذا نفس الان المعنى. حبينا يعرفوا رئيس البلدية وقتاش يشوفوا المقاوله تجي تخدم هنا برك. ان شاء الله باسابيع قليله قادمة ان شاء الله. يكون كاين شحال اسابيع راهي؟ تقريبا. اسابيع حتى العام فيه 52 اسبوع. لا، تقريبا، لا ماشي بعيدة ان شاء الله، تقريبا نقولوا خمسة. الاجراءات القانونية شهرين. شهرين، شهرين اقصى حد. اقصى حد. اقصى حد. شهرين تجي المقاوله. ان شاء الله. اقصى حد. اقصى حد سيد الولي. صح. ثانيا le délai اللي درتوه pour l'achèvement، parce que اللي يهم المواطن صح ال lancement، ولكن وقتاش يستلموا المفاتيح؟ 4 mois. 4 mois. 4 mois. كل 6 mois. Alors كل 6 mois. كل 6 mois ان شاء الله. 6 mois، 5 juillet. باذن الله. 5 juillet نسلموهم المفاتيح. ان شاء الله، باذن الله. باذن الله. سيد الولي، باش متشرفين بك الزيارة. لا شكر على واجب ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي تعجلوا لنا برك، الناس راهي مغبونه. واش راني نقول انا؟ لا مش لا كلام في الصواب. صبرتوا 5 سنين. ما شاء الله. اصبروا هذو 7 شهور. صبروا عام. لا لا لا. ما صبروا عام، معليش صبرنا. معليش، ان شاء الله راهي في الملموس. احنا لما جيناه اليوم هو مش نفوتوا عليه مرة كيرا، وقفنا وشفنا وراه عندكم استاد مغلق، وراه عندكم bibliothèque مغلقه، وراه عندكم حرس بلدي مغلق، وعندكم هياكل. احنا خذينا فيها قرارات مع البلديه. ما شاء الله. لا لا، وربي ان شاء الله يوفقنا. وهذه بلديه حدوديه، وعندكم منتخبين في المجلس الشعبي ولائي. ما شاء الله، والناس ناشطين غير راهم يدافعوا عليكم. الله يدافعوا عليكم، يدافعوا عليكم بصدق ثاني. بارك الله فيك. الله يبارك فيكم. donc 5 juillet ان شاء الله. ان شاء الله، باذن الله، ان شاء الله. معليش معليش، تفضل. في الدراسة تاع المشروع هذا. المشروع هذا هو المشروع هذا، راه ال contrat تاعي راه expiré من 2012، وانا ال paiement تاعي راه مازال ما خلصتهم كاع تاع ال délai initial تاعي. كانت في العداله. كانت في العداله. العدالة ما نقدرش. سيدي الوالي، لا ماشي في العداله، دوك هما راهم ريزيلاو المقاول. انا راهم يطالبوني بان نكمل l'avenant تاعي، نكمل المشروع تاعي ب avenant de clôture jusqu'à l'achèvement des travaux، وانا ال projet راه في de renouvellement ولا de alignement. alignement la convention. نحوس نخدم ب la convention جديدة suivant l'achèvement تاع ال marché. قانوني. شوف، انت تحب تخلص وهو يشرعوه في العدالة بالقضاء فساد؟ لا لا، قول لي. لا أنا لا لا، تديها بالحلال وبالقانون يا اخي. لا لا لا، قانون جديد ممنوع، عندك قانون قديم، c'est renouvellement قانون. renouveler ال contrat. هذا هو le بقوة القانون. renouveler ال contrat. ها واش قال لك؟ ها قول له. قال لي لا ماهيش، قال لي اخدم achèvement، avenant de clôture حتى يكمل l'achèvement تاع ال projet باه نخلص. هو عندك un contrat expiré، ال délai تاعو expiré. من 2012. لازم يدير. عنده هو un comité des marchés باش يفوت l'avenant تاعك، عنده ضوابط قانونية وعنده هيئة الرقابه. هو دوك احنا هذا المشروع اللي كان حابس حق المقاول، ربحتوه ولا ربحكم؟ ربحناه، ربحناه. ايوا. ربحناه. مالك ربحتوه ويخلص ال retard هذا. نعم. يا اخي كيما درناها في تيارس نديروها هنا في سيدي علي ملال باش نتفاهموا. لا، بالنسبة لمكتب الدراسات ديروا معاه من ناحية السند القانوني وقول له ها وراه حاب يخدم مرحبا، ما حابش يخدم résiliation، تجيب مكتب دراسات اخر بالقانون. لا لا، وانما اعطيو له المبررات. عطاو لهم، ارسلوا لي، درت لهم الجواب تاعي انا، انتم ودينا خلصوني، قلت لهم ديروا nouveau contrat dans le cadre de la nouvelle réglementation. انا je l'interdis، ممنوع عليك ما ديرهاش.